اهلا وسهلا بيك. اهلا وسهلا بيك يا دكتور. طيب ها، كان في واجب امبارح. لا بس قبل الواجب انا محتاج افهم حاجه. ايه؟ او محتاجين بس حضرتك تلخص لنا كده كل اللي احنا خدناه قبل كده، طيب. المقدمه النظريه اللي احنا خدناها دي قبل ما نخش في صلب الموضوع. طيب. وهجاوب على السؤال. طيب حاضر. هو الحقيقه طيب، دي وقفه مهمه علشان نعرف بس اللي فات، لان البعض قد يتصور انه هي ايه الفايده من المقدمات النظريه. المقدمه النظريه مهمتها انك انت تعرف اللغه اللي بيتكلمها المخاطب دلوقتي، اللي هو بين قوسين عبد الرحمن، بيقول كذا وكذا وكذا، دي جابها منين. فخلاصة اللي فات كان احنا اتكلمنا عن الطب النفسي والعلاج النفسي وايه الفرق بينهم وبين ما يقدم، مين اللي منتفع من المادة دي عموما، ايه شرط الانتفاع، اتكلمنا على الصدق والإرادة، نعم. واتكلمنا على ضرورة انه الواحد بيبقى بيدون هو هيستفيد منها في ايه، وايه الحاجات اللي متعلقة في البيت والمسجد والمدرسة والجامعة والتربية الى اخره. واتكلمنا على ايه الفرق بين كل اللي احنا بنتكلم فيه والتنميه البشريه، وايه اللي التنميه البشريه وايه اللي عليها وايه مشكلتنا معاها. واتكلمنا شويه على المدارس النفسيه المختلفه للناس اللي ممكن يبقوا بيبحثوا عن تخصص معين ولا عايزين يذاكروا والكلام ده. وفي الاخر بدانا في الكلام عن فقه النفس، اللي هي الماده اللي احنا نعم. هنقدمها. وانتهينا الى بدات فقه النفس ازاي، وايه الثلاثيه بتاعتها، اقرا ونفس لتعرفوا. وهنا نرجع للواجب اللي هو ليه بدأنا بإقرأ قبل ونفس. وقلنا كان في إجابة اللي هو علشان ما حدش ينط على حكاية النفس ويقفز إلى التعرف على النفس من غير ما يعرف هو بيفكر إزاي أصلا. مم. بس كان في إجابة تانية كنت أنا مستنيها منك. إيه اللي والله طلع انا معاك بقى؟ فكرت، انا حقيقي ما اعرفش الاجابه الصحيحه يعني. بس اظن والله اعلم انه ربنا سبحانه وتعالى في اول ايات نزلت من القران، ربنا خاطب العقل لما نزل القران: اقرا باسم ربك الذي خلق، خلق مهم. الانسان من علق. فانا اظن والله اعلم ان الانسان بدايه لازم يحرر عقله الاول، وبعدين هيقدر به يفهم ما حوله يعني. طيب، خليني أعلق على الإجابة الأول وبعدين أقول لك الإجابة اللي عندي. احنا خلينا نتفق على حاجة ربما تبقى يعني غريبة على الجمهور شوية، وخصوصا في رمضان. إيه؟ خلينا نركن الدين كده على جنب حتى إشعار آخر. نركنه. ازاي؟ قصدي ايه بنركن الدين على جنب؟ مم. احنا في المادة بنتكلم من اول اقرأ لحد اخرها، واحنا ما بنجيبش سيرة الدين، وبنتكلم على الدين زيه زي غيره. مم. ليه؟ لاننا نتصور انه اللي مقابل لينا ملحد، متشكك، لا ديني، ربوبي، لا اكتراثي، اي حاجة. بعدين في الاخر لما نوصل للدين نقول قال الله وقال الرسول، وساعتها بقى اجابتك تبقى في محلها، اللي هو لان الله قال اول ما قال اقرا، قبل ما قال ونفس وما سواها. ساعتها ممكن. لكن قبل كده ممكن حد يقول لك هو انا مش مقتنع اصلا في القران اللي انت بتتكلم فيه، مم. فازاي تقعد تحتج عليا باقرا وانا اصلا مش يعني. الاجابه بقى والله اعلم. كثير من امراض النفوس راجعه الى طريقه تفكير خطأ. مم. كثير من أمراض النفوس راجعة لطريقة تفكير خطأ. فلو اتعدلت طريقة التفكير النفس صلحت. مم. تاني، معظم المشكلات اللي بنشوفها في العلاج المعرفي السلوكي، وعشان كده اسمه علاج معرفي سلوكي. سلوكي، يبقى بيبدأ في ايه في الأول؟ المعرفة الأول وبعدين السلوك. اقرأ. مم. طيب، فتقديم اقرأ على النفس غرضه انك انت تبدأ اولا تعرف تفكر ازاي، لأنك إذا عقلت ما تفعل مم. ساعتها نفسك هتبقى سوية طيبة مطمئنة، لأنه طريقة عقلك للأمور أصلا صحيحة. فهي دي الإجابة باختصار. طب انا افهم من كده ان احنا يعني في الجزء اللي جاي ده هنتناول حل المشكلات مشكله، يعني هناخد مشكله وبعدين نشوف حلها النفسي ازاي وكده، ولا هنتناول ازاي؟ لا، هو الحقيقة مش هو ده المنهج اللي أنا بتبعه. آه، واحدة من مشكلات التنمية البشرية، برضو أنا رجعت على التنمية البشرية، إنها للأسف في نظري بوظت عقول الناس. مش بس هي، عشان بس ما نظلمهاش، المدارس بوظت عقول الناس، الجامعات بوظت عقول الناس. ليه؟ الناس بقوا بيستنوا اجابات دايما تشيك ليست، اللي هو يلا يا دكتور احنا ماسكين ورقه وقلم، قول لنا يلا خلطة. كيف تجعلين زوجك يحبك في 30 ثانيه. طيب لا، احنا مش هنتكلم في الطريقه دي. مش هنتكلم في انا دكتور انا سريع الغضب اعمل ايه. دي ممكن ناخدها مثلا في حاجه اسمها استشارات على الهواء،
ممكن ناخدها، لكن مش في ماده بتحاول تعلم الناس اصول المساله يفهموها ازاي. طيب، لذلك احنا لما عايزين نتكلم في المشكلات مش هنتكلم على مشكله، لا، احنا هنتكلم على هي كل الحكايه دي تتفهم ازاي؟ تتفهم من الاصل ده. لما نفهم الاصل ده هنفهم المشكله دي والمشكله دي والمشكله دي والمشكله دي، وهتشوف لما نطبق الكلام ده شويه شويه قد ايه سهل انك لما تعرف اصل المساله هتعرف اصل المساله ده يؤدي الى حلول المشكلات دي كلها بشكل واضح وسلس جدا جدا. ولذلك مره ثانيه، يعني ممكن اقول كده، انا اعتذر لك مسبقا لو انا همشي بطريقه غير اللي انت متوقعها. احنا مش هنمشي بحته انه يلا قول لي بقى ايه حل مشكله ان واحده بتغير قوي على جوزها لدرجه مثلا مقلقه وداخله في كآبه. لا، دي هنتناولها كده ببساطه. احنا بنتكلم على انا والاخر، لما هنتكلم على الله انا الاخر، لما هنتكلم على دي وعلى غيرها. انما لما نتكلم على مشكله، طب دي حلت المشكله دي مثلا، طب بعد شويه لقت نفسها عندها غيره شديده من جارتها، من حماتها، هي نفس المشكله ما اتحلتش لانه اصل المساله ما اتحلتش. يعني كنا بنحط الاساسات اللي احنا بالظبط. طيب ايه هي بقى الاساسات اللي احنا المفروض نمشي عليها؟ طيب، احنا لما بنبدا في ماده النفس بنبدا بشرح مفردتين، بناء على المفردتين دول بيتفهم كل حاجه بعد كده. المفرده الاولى الوجود. ده تحت اقرا. تحت اقرا لا، صح؟ احنا المفردين دول هم اللي تحتهم بقى هيجي اقرا ونفسه. تمام. المفرده الاولى الوجود، والمفرده الثانيه المخلوقيه. يعني ايه؟ هتقول لي يعني معقوله ام احمد اللي بتسمعنا دلوقتي ولا ام علاء ولا مش عارف ام حسنين ولا هيفهموا يعني ايه وجود ومخلوقيه؟ هي مش الغرض انهم يفهموا يعني ايه وجود ومخلوقيه. هو انا بس عايزهم في الاول يعرفوا يعني ايه ان انا لو فهمت دول هتبقى حياتي سعيده. يستنوا عليا شويه. حته ان انا اول ما ابدا لازم اعرف النفس دي هي ايه. انا تخيلت نفسي كده بتناول النفس البشريه من اول ما كانت كائن موجود في الصحراء كده. يعني تصور كده معايا، عارف اللي بيقول لك انسان الغاب؟ أيوة. طيب، انسان موجود كده، او لحظه انا قلت ايه؟ عفوا، انسان موجود. مجرد انك موجود دي هي البدايه. طب ودي بتفرق في ايه؟ لا، بتفرق في حاجات كتيره. انت كونك موجود معناه بدات تعي. يعني يبقى هيدخلنا على حته الوعي. وهي حته الوعي دي محتاجه نتكلم فيها عشان المشكلات النفسيه. طبعا ده احنا 3/4 مشاكل الناس الايام دي انها لا تعي ما تفعل. معقول؟ طيب، طبعا معظم شبابنا اليومين دول 4 ساعات بيتسكع في مول. انت بتعمل ايه؟ بمشي. بتعمل ايه؟ كده. ليه كده؟ طب رايح مع اصحابك المكان ده بقالك 4 ساعات بتعمل ايه؟ كده. هو لا يعي ما يفعل. انت ما عندكش اي مشكله انك بتبقى 5-6 ساعات على البلاي ستيشن، بابجي ولا فورتنايت ولا مش عارف ايه؟ ليه فيها مشكله؟ هو لا يعي. طيب، انت مش حاسه انك انت متعلقه في باربي تعلق مرضي لدرجه انك بدات تكرهي شكلك اللي ربنا وهبهولك علشان دميه؟ لا، عمري ما فكرت فيها بالطريقه دي. ده وعي. فالمشكله تبدا من اول ما انا موجود اعي او لا اعي. طيب، الحاجه الثانيه في الوجود انها متعلقه بالشخصيه. ازاي؟ هو انا كوني موجود اذا انا ايه؟ اذا ليه كيان. نعم. صح. شبابنا اليومين دول ما بيحبوش يزعلوا حد. عارف الكائن الشفاف؟ بيرضوا كل الناس. ايوه، انا عايز الكل يرضى. المذهب الانسانوي. ايه رايك في الشذوذ الجنسي؟ والله دي حاجه بقى، يعني كل واحد حر ومش عارف ايه. ليه يا ابني ما تقولش؟ لا، اصل انا عندي صاحبي جاي ومش عايز ازعله. اصلي انا عندي واحده زميلتي مش عارف لا دينيه وانا مش عايز اتكلم في الدين. بدأ يظهر شخص بعد فترة هتتراكم عنده كمية من التناقضات. انت مش واخد بالك انك بتتناقض قوي؟ انت مش واخد بالك انه فلان ده كل ما بيبقى قاعد معاك بتبقى كاتم كاتم كاتم، واول ما يروح تروح تشعر بانك فكيت كده. ولذلك في حاجة مهمة في الوجود اللي هي علاقتها بالشخصية. ازاي؟ هي كلمة شخصة يعني ايه؟ برزة. شاخصة يعني حاجة بارزة. ولذلك الشخصية من علاماتها انك انت لبروزك الناس بتصطدم بيك. لا، الناس احيانا بتبقى عايزه تبقى شفافه، ما زعلش حد.
يعني اذا انا ما اصطدمتش بحد وما زعلتش حد يبقى انا كده غالبا عندي في مشكله. عندك مشكله. غالبا في عندك مشكله، معناها انك غير موجود. ليه؟ طبعا هل يعني كلامي ده دعوه الى الصدام مع الناس؟ لا طبعا. هو اللي احنا هنحاول نعلمه للناس، انت ازاي تبقى نفسك بين الاخرين دون ان تداهن وتنافق، بس بنفس الوقت بمهارات اختلاف تقدر تتعاطى معاهم فيها من غير مشاكل. لكن فكرتني في حاجه حصلت مع، يقال انه الحسن البصري بس انا مش متاكد. كان ماشي في جنازه واحد، فواحد جنبه في الجنازه بيقول له رحمه الله ما ازعج احدا، ما زعلش حد. راح قايل له ايه؟ قال له يا هذا لقد ذممته. قال له ذممته ليه طيب؟ اصله بين قوسين لو ما ازعجش حد معناه ما كانش عنده شخصيه. واحد تاني مره سال واحد بيقول له اخبارك ايه مع الجيران؟ قال له على خير ما يرام. قال له اذا انت لا تامر بالمعروف ولا تنهى عن المنكر. اصل الناس تصعب انها ترضى عنك ذلك الرضا الا لما انت تبقى عباره عن كائن شفاف، عارف اللي هو امشي جنب الحيطه ومش عارف ايه وده للاسف بعض الناس بيربوا اولادهم على الطريقه دي. ده سيخرج كائن سائل مائع بحجه انه هو المهم بس تاكل وتشرب ولقمه تعيشك ومش عارف ايه. لكن في الحقيقه هي الثورات اصلا طلعت ليه؟ مش علشان نخلص من النفسيه اللي ربيت على اساس انها ما تزعلش حد. فحته الوجود اولا بتفتح لنا حته الوعي، بتفتح لنا الشخصيه، بتفتح لنا اسئله. اول ما الانسان بيبقى موجود بيعي وبيبدا بقى الاسئله. هو انا موجود ليه؟ هو انا جيت منين اصلا؟ هو مين اللي جابني؟ هو في كون اخر غير اللي انا فيه ده؟ هو في اله اصلا؟ تصور حتى اللي انا بتكلم فيه ده بعض شبابنا دلوقتي ما بيسالوهوش، بقى لا اكتراثي. في حاجه اسمها الابيثيزم اللي هي اللا اكتراثيه. انا لم يعد يعنيني اصلا ان انا اسال الاسئله دي. ليه؟ هنخش بقى في المخلوقيه بعدين. لان انا يهمني اكل واشرب وانام وبس، اكتر من كده مش عايز. طب دكتور، انا لو فهمت موضوع الوجوديه والموجوديه بشكل كويس. هو بالمناسبه الوجود والموجوديه، بلاش الوجوديه اصلا دخلنا على مذهب الوجوديه اللي فيه مشاكل اصلا. تمام. الوجود، لو انا فهمت المعنيين دول كويس، ايه الموضوعات اللي بالنسبه لي هبقى انا يعني فهمتها بشكل واضح؟ جميل. ده هيدخلني على كل حته الوعي زي ما قلت لك بما حولي، وده هيدخلنا على الثلاثيه بتاعت اللي لما الانسان عمل الكمبيوتر عملها بالطريقه اللي هو بيفكر فيها، اللي هي مدخلات، عمليات، مخرجات. inputs سي بي يو او بروسيسنج، اوتبوت. الثلاثيه دي باختصار بتختصر هو احنا بنفكر ازاي، احنا بتتشكل نفسنا ازاي. عباره عن مدخلات بتجيلنا من البيت والبيئه والشارع والاعلام والتلفزيون والمدرسه والجامعه والدين والموعظه، وفي عمليات بتحصل جوانا وفي مخرجات بتطلع مننا. الثلاثيه دي مع بعض هي اللي بتشكل النفس عموما وبتخليها تتاثر بما حولها وتؤثر بما حولها. لو فهمت الكلام ده من خلال فهمي للوجود وايه الحاجات اللي افكر فيها والحاجات اللي ممكن اطنشها، ايه الحاجات اللي اتوقف عندها والحاجات اللي ما اتوقفش عندها، اظن انه دي هتبقى بدايه جيده جدا لكل انسان انه يعرف هو انا ايه الحاجات اللي شغلاني وايه الحاجات اللي لا ينبغي ان تشغلني. طب معلش يا دكتور، لو شرح بسيط يعني المفردات دي. يعني دلوقتي انا لو في عليا مدخلات شفتها اتاثرت بيها بسرعه كده. المدخلات كل حاجه تتلقاها النفس. يعني صوتي بالنسبه لك مدخلات، صورتي بالنسبه لك مدخلات. تمام. الملابس اللي انت لابسها دلوقتي وشاعر بيها مدخلات. طيب اي حاجه تدخل الى النفس عن طريق ادوات الحس دي اسمها مدخلات. جميل. العمليات بقى اللي بتحصل جوايا ودي هنفرد لها يعني جلسات، اللي هي الحس والتفكير والعقل. اصل اللي بيخش ده مش هيخش ويخرج، لا هتحصل له حاجه مترجم. فالعمليات اللي بتحصل دي هيخرج منها مخرجات اللي هي الفكره والشعور والسلوك، ودي برضه هنخصص لها جلسه ان شاء الله. الكلام ده لو اتفهم، وانا عارف انه قد يبدو في ظاهري في شيء من الصعوبه، انما لو اتفهم انا ازعم انه الناس هتستغرب في يوم من الايام هي ازاي كانت ممكن تنزعج من حاجه ما كانش ينبغي انها تنزعج منها. هو ازاي كان يعني بيبقى متعصب قوي في زحمه المرور وكان ممكن يبقى هادي ورايق لو فهم الثلاثيه دي. طب انا استاذن حضرتك نفهمها بكره ان شاء الله. نقعد مع حضرتك وقت اطول، بس قبل ما نختم مع حضرتك النهارده، لو الروشته بتاعت النهارده. الروشته بتاعت النهارده متعلقه بالثلاثيه اللي انت توقفت عندها. انا بس عايزك تفكر هي ايه المدخلات اللي بتعدي عليك وكنت تظن انها ممكن تعدي عليك بسهوله ويسر، لكنها في الحقيقه ممكن تؤثر فيك تاثير سلبي. تاني،
ايه المدخلات اللي ممكن تعدي عليك في الحياه اليوميه وانت تظن انها بتعدي عليك من غير اي تاثير، لكنها في الحقيقه بتؤثر عليك تاثير سلبي. واستنى شكراً. الاجابه بكره. ان شاء الله. اهلا وسهلا. شكرا دكتور. اهلا وسهلا.